كيف بنطالع هذا اللون؟ هلا كمان رح فرجيكم صورتين بتمنى انكم تصوروا الشاشة مشان يتخزن عندكم. هاي الالوان بتشرح لما بتعملي سحب لون لأي درجات بتوصلي، في درجة ال7، في درجة ال8، في درجة ال9، في درجة ال10. في ألوان وصبغات معينة بدها مثلا مستوى معين توصلي فيه بسحب اللون لحتى بتقدري تطالعي اللون مزبوط. قبل ما نروح على اللون، الناس اللي ما بتشرب مي كتير فيها تستخدم مطعمات للمي بتخليكي تشربي مي أكتر وبتستمتعي إنك تشربي مي. في نوع أنا بستخدمه ما فيه سعرات، كتير طعمته حلوة. إذا بدكم شارككم شو هو. بنرجع للون. اللون هذا بدك توصلي بسحب اللون للدرجة 8، بعدين بتصبغي 9.2 بماركة ريفلون. ماركة ريفلون من أحلى الصبغات اللي أنا مجربتها. الألوان بتجنن، الثبات تبع اللون، كيف بيطلع اللون كتير كتير اللون غني وحلو. النوعية كتير ممتازة. التركيبة تبعت الصبغة حلوة. فأنا بنصح فيها. إذا أنت بدك تشتري من العلب الجاهزة اللي بالسوبر ماركت والمحلات كمان رح فرجيكي كم خيار بديل، بس إذا حابب يطلع نفس هذا اللون بالضبط 9.2 تبع ماركة ريفلون ممتاز. إذا اشتريتي من اليوتيوبات أو الأمبولات بدك تشتري أكسجين 20. إذا عندك شيب بدك تضيفي مع 9.2 9.0 لأنه عندك شيب، بس بدك تضيفي نص الكمية. إذا حطيتي تيوب كامل 9.2 بدك تحطي نص تيوب 9.0. أو مثلا إذا أخذتي من العلب علبتين ليكفي شعرك بدك كمان تشتري علبة 9. كمان انتبهوا على شغلة بنات، في كتير ماركات للصبغات بيكون نسبة الأكسجين قد الصبغة. إذا حطيتي 100 جرام صبغة بدك تحطي 100 جرام أكسجين، بس في بعض الماركات بيقلك إذا بتحطي 100 جرام صبغة بدك تحطي 150 جرام أكسجين، فبتكون النسبة 1:1.5. فهي كمان شغلات انتبهوا عليها. تعالوا فرجيكم على الكتالوج تبع ريفلون كيف بتبين الصبغة 9.2. 9.2 في ما أحلى. بأمانة مين يدلعكن قدي؟ بعطيكم اختيارات مشان ما تحتاروا، وبنبهكن على كل التفاصيل مشان ما تغلطوا. إذا حبيتوا هاي الفكرة ما تبخلوا علي تفرجوني إنكم حبيتوها، وكمان مشان الكل يستفاد. وخبروني بالكومنتات إذا حابين ألوان معينة اشرح عنها مشان نعمل هيك سلسلة كل مرة بننزل بوست شو اللون كيف بنطالعه. بتمنى تكونوا استفدتوا.